السلام عليكم. كيف حالك يا عم؟ ايش اخباركم؟ كيف حالك يا عمو؟ بنتك كيف حالك؟ بنتك هاي كم عمرك؟ 8. 8. هذا بيجي عليها طيب، هذه هدية لعيونك، هذه هدية من جمعية اسمها جمعية الخدمة يوروب، حابة تقدم ملابس وأحذية وإكسسوارات لأهلنا في شمال غزة، وهذا من نصيبها، بيجي على قدك. إن شاء الله يعجبوكم. حياك الله. فما السير في الخير إلا اختيار، وما الخوض في الشر إلا خيار، إليك القرار. إيش اسمك؟ زين. كم عمرك؟ ما اعرفش انا. كم عمرك؟ 6. طيب هذه هدية على مقاس إن شاء الله تكون، هذه هدية من جمعية اسمها جمعية الخدمة يوروب.